في صفة كفن النبي صلى الله عليه وسلم. وأما الحديث الوارد في مسألة الخمار والدرع فهو ضعيف. قال الألباني رحمه الله: والمرأة في الكفن كالرجل تماما. القول الثاني: يستحب لها 5 أثواب. يستحب لها 5. ده القول الثاني. تمام. ورجح الشيخ هنا أن يكون شيخ أيمن حفظه الله أن يكون القول الثاني بأن يستحب أن تكون في 5 أثواب لزيادة التستر وزيادة الستر عن الرجل حية وميتة. يبقى المسألة لأن أنا يعني عهدي بكفن المرأة أنه كالرجل، دي القول الراجح. وده أما حديث 5 أثواب كما قال هنا الشيخ ضعيف. فنقول إذا عندنا الكفن كده هنقسمه 3: القدر الواجب، وقدر المستحب عند الرجل، وقدر المستحب عند المرأة. واضح؟ فأما القدر الواجب فهو ثوب واحد يلف فيه كله أو يستره جميعا سواء كان رجل أو امرأة. ده اسمه إيه؟ القدر الواجب. يبقى كده عشان تضبط المسألة عندك هنقول كده: الكفن على 3 أقسام: قدر واجب، وقدر مستحب للرجل، وقدر مستحب للمرأة. فأما الكفن الواجب فهو ثوب واحد يستره كله سواء كان رجل أو امرأة. 2: القدر المستحب للرجل 3 أثواب، والمستحب للمرأة 5 أثواب. تمام؟ ماشي. اتفضل يا شيخ. ال5 للمرأة يا شيخ فيهم خمار ودرع. هتزيد الخمار والدرع. وهنا قال الخمار والدرع، لم يأتي بالإزار، ما قالش إزار، قال خمار ودرع. انا بتكلم عن هو نص الحديث يعني. نعم. ما هو واحد قال الحديث. تبقى أعرفه الله يكرمك. خلاص. أنا قلت له لو سمحت كلمة لو سمحت دي هتبوظ الدنيا. ما هو الدرع؟ درع المرأة. ها؟ ها؟ خط من رأسها ده اسمه درع؟ ده خمار. طيب الدرع بتغطي بيه ايه؟ الدراع. ها؟ الدراع عشان درع؟ ليه كده يا ابو دراع؟ نعم؟ الدرع هو اللي بيغطي من الرقبة إلى أسفل إلى القدم، ده اسمه الدرع. قالت: فحملت عنها درعها وغطت نفسها به. الدرع ده اللي بيغطي المرأة كلها من أول الرقبة لحد تحت، والخمار اللي بيغطي الرأس بس. يبقى هما المرأة هتزيد إزار وخمار ودرع على التفصيل بقى، لكن عشان ما ندخلكوش في تفصيلات كثيرة، أنا عارف أنتم مفيش حد، أنتم رجال، لكن نتكلم بقى للنساء، ده خاص بالنساء لأن هم اللي بيغسلوا النساء. فاللي يهمك أنت كرجل إن أنت لما تيجي تكفن حد تكفن فين؟ في 3 أسبوع. تمام؟ طيب أركان صلاة الجنازة قلنا 7. طيب حكم صلاة الجنازة إيه؟ إيه؟ فرض كفاية. صح. معلش يا جماعة جدا أنا آسف والله. أنا مش جاي كده، أنا محاضر الدرس بس أنا ناسي كل حاجة. يعني أنا بالكاد أتكلم. اعذرنا يا سيدي. نعم. الله يبارك فيك يا رب. أنا على فكرة موجود من الساعة 3 وصليت معاكم العصر. فركنت ظهري كده والإخوة سابوني. جزاهم الله خير يعني. فنمت غصب عني. فأركان صلاة الجنازة 7. قلنا حكم صلاة الجنازة فرض كفاية. طيب الأول القيام، لأنها صلاة والقيام في الصلاة ركن. القيام. التكبيرات ال4 لحديث أبي هريرة عند البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كبر على النجاشي 4: قراءة الفاتحة، لحديث أبي أمامة أن السنة في الجنازة أن يقرأ بأم الكتاب في التكبيرات الأولى. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم،
لحديث أيضا أبي أمامة أن السنة في الصلاة على الجنازة أنه يكبر الإمام ثم يقرأ بفاتحة الكتاب بعد التكبيرة الأولى سرا في نفسه ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك قال الدعاء للميت لقول النبي صلى الله عليه وسلم كما عند أبي داود إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. الركن السادس السلام لحديث عوف بن مالك قال صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظت من دعائه وهو يقول اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وعذاب النار. يقول عوف بن مالك فتمنيت أن أكون أنا ذلك البيت لدعاء النبي صلى الله عليه وسلم له. السلام لحديث عبد الله بن مسعود 3 خلال كان صلى الله عليه وسلم يفعلهن تركهن الناس إحداهن التسليم على الجنازة مثل التسليم في الصلاة. حاجين اهو احنا قلنا التكبير اصلا، احنا هنوصف صفة الصلاة الآن لكن بس باجي مع الضوابط وبعدين نتكلم عن صفة الصلاة. قال الترتيب أي الترتيب على ما جاء على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يبقى صفة صلاة الجنازة أن يكبر تكبيرة الإحرام بعد التكبيرة الأولى اللي هي تكبيرة الدخول في الصلاة أخر الفاتحة. بعد التكبيرة الثانية هي الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. بعد التكبيرة الثالثة الدعاء للميت بالدعاء المأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم. التكبيرة الرابعة أن يدعو له وللميت ثم يسلم تسليمتين كما في حديث ابن مسعود أو تسليمة أخرى كما عند الحنابلة تسليمة واحدة. طيب مسألة مهمة جدا رفع اليدين مع كل تكبيرة في صلاة الجنازة. لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح ولا ضعيف أنه رفع أو لم يرفع. اختلف العلماء على قولين. القول الأول قالوا لا يرفع لأنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. القول الثاني قالوا لا يرفع. لماذا؟ لأنه ثبت عن ابن عمر وغيره من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يرفع يديه في كل تكبيرة من تكبيرات الجنازة، ومثل هذه الأشياء لا مجال للاجتهاد فيها، فدل ذلك على أنه لو لم يكن رأى النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ما فعل، فدل ذلك على أن الراجح رفع اليدين مع كل تكبيرة. لكن لو أنت صليت جنب واحد الإمام المأمون، لكن لو أنت صليت جنب حد بيأخذ بقول الحنابلة ولا يرفع أو بقول غيرهم ولا يرفع، خلاص إيه هو يرفع وأنت ما ترفعش عادي جدا، ما تبقاش مدعاة للخناقة يعني، ما تبقاش جريمة إن هو ما بيرفعش أو أنت بترفع وهو بيرفع وأنت ما بترفعش. الأمر فيه واسع، الخلاف في هذه المسألة واسع يعني عادي جدا. كذلك أيضا تسليمة أو تسليمتين وإن كان الرجح التسليمتين. حديث ابن مسعود شيخنا لو الإمام قال ما نرفعش ليه؟ خلاص تبعوه. خلاص طالما الإمام مش هيرفع ولا يا جماعة القول الراجع عندنا إن أنتم ما ترفعوش، أصل هيقول كده يعمل فتنة برضه. وقال للفعل قال كده ويعمل فتنة، مش معنى وأنت مين قال لك وممكن أصل بعض الإخوة مع الأسف يعني ده أنا شفته بعض مننا مش الإخوة يعني عشان ما يبقاش الكلام بعيد عننا، أنا واحد من الناس يعني إن إحنا ساعات بيبقى إيه الواحد مذاكر المسألة وفاهم إنه خلاص فيطلع لك كده من تحت الأرض راجل طيب كده ومدي لك دليل ما تعرفش تروح ولا تيجي وتبقى حركت نفسك. اترك الناس على ما يفعلون، مالكش دعوة، أنت راجل هتصلي كمان، مالك أنت الناس ترفع وما ترفعش، المسألة فيها خلاف خلاص، فأنت لا تنكر على هذا ولا هذا ينكر على هذا، مسألة فيها هذا وفيها هذا خلاص. أنا مأموم أتبعه؟ لا يلزمك أن تتبعه ليتم به ماشي في التكبيرات، لكن ترفع ولا ما ترفعش. أنا الرجع عندي عدم الرفع والرجع عنده الرفع، هو بيرفع أنا مش هرفع، قضية لا يلزمني، لا يلزم المأموم، هذا مما لا يلزم أو يلزم به المأموم في الصلاة، ده مما لا يلزم به المأموم. لكن لو قلنا إن الراجح الرفع
تأسيا بابن عمر، وده فعل صحابي ولم ينكر عليه أحد ولا يعرف له مخالف، فكان دليلا يستأنس به في هذه القضية، ويبقى الأولى الرفع. تمام؟ الأولى ليه؟ الرفع بس. والموضوع يعني مش عصيبة إن إحنا اللي شوفوا يا جماعة. أنا عايز أقول حاجة ودي مهمة جدا لك كطالب علم في بدايتك. أنا عارف أنتم كلكم فيكم من هو أعلم مني، لكن بنتكلم على اللي زي طلبة العلم الصغيرين اللي لسه مبتدئين زيي. دايما آرائك انعكاس لأفقك، وأفقك انعكاس لسعة علمك، فكلما اتسع علمك اتسع أفقك. كان رأيك مرنا حتى وإن خلفت. والمرونة مش معناها الميوعة، المرونة ان انت تبقى تلتمس العذر لمخالفيك. لما تلاقي نفسك متعصب على رأي واحد وهو ده، ولو شفت حد بيعمل غيره تبقى حاسس انت عايز تضربه وتنكر عليه وقلبك مش مرتاح له، اعرف ان ده جهل منك انت، مش خطأ منه هو، طالما المسألة فيها خلاف. تمام؟ كما قال الشافعي: رأي صواب يحتمل الخطأ، ورأي غير خطأ يحتمل الصواب. تمام؟ فجي واحد قال: طب اشمعنى الشافعي قال هو رأيه صح يحتمل الخطأ، ما قالش رأي خطأ يحتمل الصواب؟ دي مسألة تكلم فيها الجماعة بتوع الفلسفة. اسمه بيتحرى الأدلة. ليه؟ حد يعرف؟ ما ينفعش يقول رأي خطأ. وما ينفعش الرأي خطأ أصلا، لو رأي خطأ لا يجوز أن يعمل به. تمام؟ فالقضية إن أنت دايما تبقى المسائل للفقه بالذات، وإن شاء الله بإذن الله تعالى، إن شاء الله بإذن الله قبل الامتحان إن شاء الله يبقى في محاضرة عن كيفية تناول علم الفقه. إزاي تبقى يعني إحنا دلوقتي بندرس فقه صح؟ دي اسمها دراسة المسائل. في حاجة اسمها الفقه من حيث التناول بقى كعلم، نظرتك للفقه كعلم، ودي كان نفترض نقولها في الأول بس ما كانش حد يستوعبها قوي، كنا نقعد نعيد ونزيد فيها كل شوية. لكن انت دلوقتي درست اصول فقه ودرست فقه، وهتبقى ما شاء الله مشيت في العلم شويه، فلما نيجي نقول لك بقى كيف نظرتك لعلم الفقه، نظرتك لعلم الاعتقاد، نظرتك لعلم الاصول، لان النظره دي هي اللي بتعكس التناول معايا، دي اللي بتعكس التناول لهذه القضيه. كل نظره في قضيه معينه بينعكس عليها حاجتين: حسن تناولك او تناولك للموضوع ده او للقضيه دي او للعلم ده هو انعكاس لنظرتك هذا، ونظرتك دي انعكاس لعلمك عنه، وهكذا. فأنت حتى استصعاب العلوم، يعني علماء التنمية البشرية كذلك، ما بحبش اسمها تنمية بشرية، بلاش علماء التنمية البشرية، علماء وخلاص يتكلموا في أي حاجة خلاص. يقولوا كده، يقولوا إن تصرفات الإنسان انعكاسات لعلم. كل إنسان فينا تصرفاته مبنية على قدر العلمي، وحتى أخلاقه وطباعه. تعاملك مع ابنك في البيت انعكاس لقدر علمك بالأبوة، بمعنى الأبوة. تعاملك مع زوجتك انعكاس لقدر علمك بمعنى الزوج والزوجة، فكل وهكذا. فعلمك أو إنكارك في مسائل الفقه ودراستك للفقه انعكاس لقدر علمك. ما هو الفقه؟ علم الحلال والحرام ومعرفة الأمور الشرعية. مهم جدا تعرف الحاجة دي، بس بعد كده إن شاء الله نعملها محاضرة ولا اتنين كده نخلص نتكلم فيها بقى عن الفقه كعلم، ونعرف بقى إيه هي مدارس الفقه ومدارس الفقهاء ومن هم الفقهاء السبعة، ونشأة علم الفقه ده كانت إزاي، والأقوال وحجية الأقوال بالنسبة للأدلة، وهل الأصل القول ولا الدليل؟ إيه هو الأصل في المسألة؟ دليلها ولا القول فيها؟ وهل يحتج بأقوال العلماء بغير أدلة ولا لا؟ وما معنى الاجتهاد النظري والاجتهاد العملي؟ حاجات كتيرة جدا في الفقه محتاجين نعرفها، لكن إن شاء الله بإذن الله تكون مؤجلة لما نخلص المنهج بتاعنا الأول. تمام؟ فأنا عايز أقول إن الإخوة إحنا عموما، يعني أنا أذكر إن من 12 سنة مثلا أو 13 سنة لما كنت بشوف واحد بيحط إيده على صدره بعد الرفع من الركوع كنت ببقى عايز أروح أضربه. كنت أعتقد كده. ليه؟ لأن
انا قرات ان ليس من السنه، وان الاصل والراجح مش عارف يعني ايه راجح ومرجوح بقى، ويعني ايه قول، ويعني ايه صواب، وترجيح. يعني ايه ترجيح اصلا؟ خلاص. وان قول الشيخ ده حجه علي ولا حجه وليس حجه على غيري. كلام كتير جدا جدا. فدي تبقى انعكاسات لقدر علمك بالمساله. وانا اذكر ان بعض اخواننا حدثني من الاخوه برضه كده واحنا زمان، ان هو كان بيتكلم في مساله، خلاص، مساله مس الذكر باليد اليمنى او مس الفرج بباطن الكف من عند النساء. يا رب استر. الاخوات بيقولوا ايه شكل اسئله الامتحان الاسبوع القادم؟ لا شكلها حلو. شكلها جميل. هنحط معاها بونبوني ممكن، او نوديها عند الترترليك. وهل صحيح انها لا تاتي في اخر السنه؟ يعني المسائل الامتحان ده اللي هو يبقى في الطهاره والصلاه، هيبقى كده الطهاره والصلاه مش هيجوا اخر السنه؟ ان شاء الله. وده تيسيرا مني ليكم، يعني بحيث ان الاخوه برضه ايه هنبقى يبقى، لان انا مهم قوي على فكره. انا يعني ليا طريقه معينه انا يهمني جدا على فكره. انا السنه الجايه ان شاء الله باذن الله ناوي في الفقه السنه الجايه هندرس بطريقه مختلفه، وهيبقى كلام جميل جدا، وهتحس بقى بالفقه والكتب ونفتح ونقول كلام كتير. فاحنا الصيام هيجي معانا تاني، يعني هيجي معانا تاني بعض مسائل الصيام، وهيجي معانا تاني بعض مسائل الزكاه، وهيجي معانا تاني بعض مسائل الحج، بعض المسائل. فممكن، لكن الطهاره والصلاه انا يهمني جدا ان الاخ يبقى الطهاره فقه الطهاره والصلاه ده عندك السنه دي ميه يعني. خلاص. فانا قلت لو انا دلوقتي عملت لهم الامتحان ده وبعدين جبته لهم تاني، هيبقى انا ايه اثقلت عليهم. فانا عايزهم ذاكر الطهاره والصلاه كويس جدا زي اسمك، لان انا اللي هيجيب اقل من 75% انا هفرمه، هعمله كفته بجد يعني. ايه الاسبوع الجاي حضرتك؟ هتبقوا كفته يا شيخ بقى تمام. ليه لان الطهاره والصلاه، لا ما انت بقالك اسبوعين بتذاكر، ده الطهاره والصلاه كلهم تذكر يا شيخنا درس نعم. تاني مثال، انت عايز ايه يا انت بقول ايه يتاجل تاني اسبوعين يا شيخ. طب انا عايز اقول حاجه، إذا المرء لم يلبس ثياب الجد عاش دائما هزلا صغيرا، وإذا ما لم يلبس ثوب الصداق من الصبا عاش بين الناس حقيرا فقيرا. أنا عايز أقول لكم يا جماعة إن الإنسان أنت بتتعبد بهذا إلى الله عز وجل. لا أنا بهزر معاكم، اللي يجيب 50 هيبقى كويس، واللي يجيب 20 هيبقى كويس، تمام؟ أنت على قدر جهدك هنشوف وكويس. والله أنا لقيت الامتحان الدرجات فيه سيئة، ما أنا مش هعتمد. يعني لو أنا جبت الامتحان ولقيت فيه درجات سيئة، طبعا هتشوفوا وشي تاني خالص تماما. أحمد عبد الجواد جديد خالص. حاجة تانية، لا مفيش ضرب ولا حاجة، احنا بنقرش بس، بنطرد خلاص. لكن مش هعتمد معايا، لأن أنا برضو يعني أنا مستأمن. فلما الاقي مثلا 100 طالب، وطبعا اللي هيغيب بقى من الامتحان ده كارثة تانية، مشكلة. تعالى وما تجاوبش، سلم لي الورقة فاضية بس ما تغيبش، واللي غايبين تخبروهم والإدارة هتكلمهم، كله يبقى موجود. أنا عايز أختبر مستواك، وأنت اختبر مستواك لحد دلوقتي بعد مذاكرتك أسبوعين هتعمل إيه؟ إيه قدر إتقانك لفهمك؟ أنا عايز أعرف أنتوا فاهمين ولا لا، بقدر أكتر ما أنا عايز أعرف أنت حافظ ولا مش حافظ. لأن أنا هجيب لك الأسئلة في الغالب هتبقى أسئلة زي مسائل، هجيب لك صورة مسائل في الامتحان. خلاص؟ وأنا فكروني آخر الدرس هبدلكم كده إيه كم مثال من الأسئلة اللي هتيجي. تمام؟ عايز بس أختي كاتبة على الورقة بتاعتها ضروري الإجابة. فبتقول السلام عليكم. وعليكم السلام. لو سمحت أنا أحس بفتور من كل شيء في حياتي، يا رب استر، في طلب العلم لدرجة لا أقدر على حفظ آية، وحس بقلبي مغلق تماما
ومش قادر أمسك كتاب ولا أكلم من البشر ولا حتى زوجي، ولا أقدر على البكاء برغم أني كنت أقيم الليل وأبكي حاليا وأصلي ولا أشعر بشيء خالص. أنا أعلم كل شيء بذنوب، ولكن أكثر من الاستغفار، أكثر من الاستغفار وقال اللهم لك الحمد. أرجو فيني بارك الله فيك. أنت أحدثتي ذنبا بينك وبين الله. بس هو ده الإجابة. في ذنب انت جديد أنت عملتيه، بس ما تبتيش منه. بس هو ده اللي عامل لك المشكلة كلها. خلاص. العلاج أولا التوبة إلى الله عز وجل، والاستغفار اللي انت بتقولي يعني تستغفري وفي نفس الوقت حاسه بفطور، ده مش استغفار، ده انت بتضحكي على نفسك. الاستغفار إذا لم، كما قال بعض أهل العلم، الاستغفار يغسل القلب، ده هو مادة غسيل القلب الاستغفار والتوبة. يبقى في حاجة عندك غلط في الاستغفار، إما إن أنت تستغفري بلسانك دون حضور القلب، أو بتستغفري استغفار مطلق. لا، الاستغفار اللي يغسل القلب أن يكون القلب حاضرا ذاكرا لذنوبه. فيبقى أنت قاعدة كده في أوضة حضرتك النهاردة إن شاء الله، الأخت اللي بعد السؤال ده هقول لك تعملي ايه بالضبط. هتروحي النهاردة من المعهد، تمام؟ تخشي أوضتك وتقفلي على نفسك، خلاص؟ وتتوضي وتتجهي للقبلة، تصلي ركعتين بنية التوبة والرجوع إلى الله عز وجل، خلاص؟ وتحاولي تزيدي من القراءة في الركعتين، وتبدأي تستغفري وتعترفي لله بذنوبك. يا رب أنا أذنبت بالذنب الفلاني وأستغفرك منه بكذا ومن كذا. أعد لك مثلا في كل سجدة كده 10 ذنوب ولا حاجة اللي أنت عملتيهم امبارح، تمام؟ فهذا الانخلاع من الذنوب بيغسل القلب. بعد كده بقى اقعدي بقى في الضلمة اللي أنت حاسة بيها دي في الأوضة دي كده لمدة 10 دقايق بس. عدي شريط حياتك وذنوبك اللي انت عملتيها وعارفاها. انت بتقولي ان انت عارفه ذنوبك، طب عارفه ذنوبك وبتستغفري ولسه قلبك قاسي ليه؟ قال العلماء إذا لم يستجب القلب لداعي التوبة والاستغفار دل ذلك على أن هناك أمران، أن هذا العبد والعياذ بالله أحال الله بينه وبين قلبه، خلاص؟ فلن يقدر على التوبة، وهذا لا يكون إلا للفجار الفساق. لكن الأخت اللي بتقول بتقيم الليل وطالبة علم، فنحسبك على خير إن شاء الله. وإما أن يتخلف القلب عن حقيقة الاعتراف بالذنب، ودي القضية اللي كتير مننا مش فاهمها، ودي المشكلة، إن أنت بتستغفر من ذنبك والذنب ده أصلا قلبك لم ينخلع منه، أنت قلبك بيحبه. ما هو القضية مش إن أنت تبقى فاكر الذنب وتقول أستغفر الله، لا، ده أنت لما العلماء بيقولوا يعني ايه استرجاع الذنوب للتوبة منها؟ ان انت تستحضر الذنب بحالته، بالندم عليه، بالحياء من الله، بالانخلاع من هذا الذنب، بغض الذنب، الحسرة، أن يصيب القلب عند تذكر الذنب ندم وألم وحسرة وحياء من الله. قالوا الندم، خلاص، والحياء من الله عز وجل، والألم. هل أنت النهاردة لما بتتذكري ذنوبك، خلاص، لما بتتذكري ذنوبك وأنا لما بتذكر ذنوبي وأقول أستغفر الله، اللهم اغفر لي هذا الذنب، حالي وأنا مطلع الكلام ده من فمي، مطلعه من قلبي بقى وأنا بقول الكلمتين دول، اللهم اغفر لي هذا الذنب، حاسس بندم عليه وألم منه وحياء من الله عليه، ولا بقول أستغفر الله منه وخلاص وما زال قلبي متعلق به؟ هي دي. فدي وصيتي لنفسي طبعا أولا وللأخت. وحاولي تتصدقي بصدقة النهارده وانت ماشيه كده، تصدقي بصدقة لله عز وجل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. ويا ريت تخليها سرا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم قال إن صدقة السر تطفئ غضب الله. وتقرأي لك جزء القرآن النهارده، حاولي جزء القرآن بتدبر، وتكرري الآيات اللي فيها نعيم وعذاب كده، وتحاولي تتباكي، هتلاقي قلبك بقى زي الفل، وتلاقي نفسك الحمد لله. وتعملي لك مثلا كده سبحان الله وبحمده مثلا 100 مرة أو 200 مرة النهارده إن شاء الله بإذن الله. تغسلي قلبك كده بإيه؟ حوالي 200 مرة سبحان الله وبحمده، 200 مرة لا حول ولا قوة إلا بالله، 200 مرة استغفار، 200، يعني تعملي لك 1000 ذكر كده النهارده
مع جزء قرآن مع صلاة 11 ركعة، هتلاقي قلبك زق أنظف من الصيني بعد غسيل. لأن بعض الناس بيظن إن هو بيبقى الذنوب دي تيجي إنه يقعد 5 دقايق استغفر الله يا واد الممثل، والتاني تيجي بقى استغفر الله، ما نشوف كده CBC على ايه النهارده. ايه ده؟ هو ظن ان هو بيتوب. يا عم انت ما بتتوبش. التوبه دي لها حاجه، الاستغفار اللي هو توبه ده يا جماعه، انا ما بضحكش مش بهزر، انا بقول لك على حالك وحالي، اللي هي استغفر الله وتقوم متوضئ وصلي ركعتين وتقعد تتباكى وتقوم فاتحه نشوف بقى ايه التلفزيون فين النهارده، ولا كأني عملت حاجه. تطلع تزعق للعيال، انت يا ولد انت هو بتضرب العيال ولا كأنك عملت حاجه. تطلع تبوز في وش جوزك ولا كأنك عملت حاجه. وانت برضه تتوب من ذنبك وتطلع تضرب العيال ولا كأنك عملت حاجه. اقول لكم على حاجه، السؤال ده سخنني صراحه. ما كنتش عايز يعني ما بحبش اخرج عن الموضوع. وانت عندك موتور حته في الميكانيكا يعني، الموتور ده جاب وش سلندر. عارفين يعني الموتور يجيب وش سلندر؟ موتور باظ وانا عايز اصلحه. لما بتيجي تصلح الموتور والميكانيكي يركب لك الموتور على العربيه، بتعمل ايه؟ اول حاجه بتعمل ايه؟ الله يفتح عليك، بتلين الموتور. يعني ايه؟ تمشي بيه اقل سرعه مع اقوى عزم مع ثبات. يبقى سرعه ضعيفه قليله، عزم قوي، ثبات في المشي. تمام؟ طب ايه السبب؟ قال لك عشان الموتور ياخد وضعه تاني اصلي ويبدا. لكن لو انت النهارده ركبت الموتور قمت طالع امريكاني كده، خلاص الموتور قفش كده، راح ضاعت العمره اللي انت عاملها. لكن انت النهارده لسه بدري خلاص. انت النهارده لما تعمل عمره للموتور بتعمل ايه؟ بتمشي بالراحه بسرعه بطيئه قليله وثابته. قليله ده يعني ايه؟ يعني عمل او عباده مش كتير، ما تكترش على نفسك لكن ثابته مع قوه العزم. انتوا عارفين في العربيات اقوى عزم للموتور الاول والثاني، لكنه اقل سرعه. لان الميكانيكا بتقول ايه؟ انت العربيه دي بتمشي على تروس، الترس كل ما كبر كل ما السرعه قلت كل ما العزم كان قويا. كل ما التروس دي صغرت كل ما السرعه ليه؟ لان بيتحسب بعدد اللفات. خلاص، لفه الترس الكبير بتاخد وقت اكبر، بتبقى بعيده، فبيتاثر السرعه تناسب عكسي. يبقى السرعه تتناسب تناسبا عكسيا مع حجم او قطر الترس. حته فيزياء مش على كيمياء، ربنا يكرمك. خلاص، كذلك انت في طريق الله عز وجل ايضا. انا بضرب لكم مثال واقعي عشان تبقوا فاهمين. هو انت كده برضه وقلبك كده، كل ما قلبك مشي بالراحه في الطاعه بتاثر بيها. كل ما قلبك مشي بسرعه بطيئه بعزم قوي في الطاعه طبعت الطاعه في القلب. طول ما انت بقى ماشي مده على كده حتى يحب القلب هذه الطاعه وتبقى من مقومات حياه القلب، فما تقدرش تستغنى عنها. لكن عملت طاعه كتير بسرعه كبيره كتير جدا. الاخوه كتير كلنا بنشتكي، النهارده بصلي 11 ركعه، بكره نايم ما بصليش الفجر. ليه؟ هو انت بالظبط عامل زي اللي عمل عمله موتور وطلع امريكان، قفش خلاص. لكن النهارده انا عايز اقيم الليل، اعمل ايه؟ اصلي 3 وبعدين مده شهر لحد ما القلب ده يحب قيام الليل، يبقى من مقومات حياتي. يبقى لو انا نايم الساعه 2 هقوم الساعه 2:30 اصلي قيام الليل. والقلب آلة بتعود خلاص وتروض. فأنا عايز أقول للأخت ولنا كلنا يعني إن هذا الفتور ده مرض من أمراض القلوب اسمه الفتور. والفتور أقسام: فتور عن الطاعة، فتور للمعصية،
في حاجة في القلب اسمها الفتور عن المعصية. يعني واحد وهو يظن ان هو تائب، ساعات الإنسان يمل للمعصية فيتركها ويسير في طريق الطاعة ظنا منه أنه تاب إلى الله عز وجل. لا، ده اسمه فتور عن المعصية. أول ما تعرض له بعد مدة يسيدها ويساورها تاني عادي خالص. والقلب ده قصة كبيرة جدا لوحده. مسألة تعامل وفقه القلب ده مهم جدا. حسن قراءة القلب، محدش يقدر يقرأ قلبك أكتر منك. خلاص؟ فأنا عايز أقول لك وعايز أقول لنفسي طبعا أولا إن أنا إذا حسيت بالفطور ده مرض بالضبط. عامل زي إيه؟ عامل أكرمكم الله زي القيح والصديد. بيشبه أطباء القلوب الفطور وبيسموه كسل القلب أو ترك القلب أو بيسموه انفصال القلب عن العمل. هو ده التسمية الحقيقية له. اسمه إيه ده؟ انفصال القلب. بيحصل حاجة إن العمل اللي أنا بعمله كتير ده، لأن الأخت برضو على فكرة أنا عايز أقول لها حاجة مهمة، إن هي كتير كانت بتعمل الحاجات دي والقلب منعزل عنها، فكانت هي بتشيل القلب حمل هو مش حاسس بيه. فبعد مدة بيحصل حاجة اسمها انعزال القلب اللا شعوري عن القصص دي كلها، فما بقاش عايزة تقيم الليل ولا تكلم حد ولا تقرأ في كتاب ولا تقرأ في المصحف. ده بيسموه العلماء فطور الترك. ده ليه؟ لانعزال القلب وترك القلب للعمل. القلب نفسه مش عايز يعمل الكلام ده، فبتلاقيها عندها فطور وعندها كسل وعندها دعة. طب ده ليه؟ قال لك لأن القلب أثناء العمل ده ما كانش إيه؟ ما كانش حاضر، ما كانش له في القصة. فنعمل إيه بقى؟ يبقى هي وهي بتعمل تاني، أول حاجة لازم تستحضر القلب عند العمل. تمام؟ تستحضر القلب عند العمل. وإن اللي يحركها في اللي أنا بقول عليه ده، جالي مرة أخ بيقول لي نفس الكلام بتاع الأخت ده، بس هو كان انتكاسة كبيرة جدا جدا وحلق لحيته ودخل في مشاكل كتير جدا ونساء وزنا وخمور ومخدرات. فهذا الولد جاءني قال لي أنا كنت ملتحي، أنا عم شيخ حافظ 12 جزء في القرآن. وبرضه كتير يعني بعض الأخوات بتتصل بي برضه بيأتيها الفطور، تستجيب للفطور ده تلاقي نفسها خلعت النقاب ومع الأسف الشديد تركت الدنيا، يعني صارت في طريق المعصية. وكذلك الشاب، مع ان العلاج سهل جدا. ده بالضبط بيشبهه العلماء. ايه الفرق ما بين الخراج خلاص والدمامل؟ ايه الفرق ما بين الخراريج والدمامل؟ هنفتح اطباء امراض جلديه بقى. ها ايه الفرق؟ قال لك ان بيعرفوا الدمامل بيسموها طفح جلدي. خلاص، طفح بحيث ان انت ايا كان بقى بيسموها عشان ما ندخلش فيما لا نحسن. الدمامل ملوش اصل داخل الجسم، هو طفح. لكن الخراج لا، الخراج ده منشأه من تحت الجلد. فالدمل بيجي من فوق الاول، بيبدأ من فوق القلب، من فوق الجلد. اما الخراج لا، الخراج بيجي لك من تحت الجلد ويطلع لفوق، فبيبقى اصله فين؟ هو ده الفطور بالظبط. ان الفطور منشأه خلاص ان القلب من داخله سئم الطاعه. فده خراج تعمل فيه ايه؟ دايما يقول لك الخراج الدمامل لو سكت عليها مش قضيه. ليه؟ هي لوحدها ممكن تروح لوحدها، ما تلعبش فيها عشان ما تعملش اثر. لكن الخراج لو سبته يعمل ايه؟ يضرب الجسم من جوه، فيبقى خراج داخلي وخارجي ويعمل لك مشاكل وممكن يبوظ العظم كمان. لان كل ما تسكت عليه كل ما بيعمل ايه؟ هو ده الفطور بالظبط. فالفطور خطورته ان هو ايه؟ سهل جدا في بدايته، سهل التعامل معاه، لكن صعب جدا لو سكت عليه وممكن يضيعك. ويبقى عشان نشيله لازم نستأصل القلب. فمهم جدا ان اللي بيصاب بالفطور ده يلحق نفسه. طب يعمل ايه؟ استقطاع القلب في الطاعه. القلب يعمل ايه؟ سئم الطاعه ومش قادر عليه. هعمل ايه؟ زي ما بقول للاخت كده بالظبط. اي اخ النهارده حاسس بفطور وكسل يروح بيته ما ينامش الا لما يعمل اللي انا قلت له عليه ده، ويقول لي بكره ايه اللي حصل. هيعمل ايه ولا ايه؟ استغفر الله. ايه؟ هيعمل ايه ولا ايه؟ حضرتك قعدت تعد ليها كذا حاجه تعملها كلها.
حضرتك حضرتك اسمك ايه؟ علي. بص يا شيخ علي، انت حضرتك دلوقتي لو وقفت مع واحد صاحبك قعدتوا تتكلموا شويه كده تاخد قد ايه؟ تاخد قد ايه؟ ساعه مثلا، صح؟ المشكله ان الشيطان بيجي لك يقول لك هتصلي 4 ركعات. 4 ركعات دول يعني كام؟ يعني 6 دقائق او 8 دقائق، 4 ركعات. قيام الليل ب 11 ركعه، الركعه في دقيقتين متقنه. يعني هتصلي ركعه وتقول سبحان ربي العظيم 3 مرات باطمئنان وتقرا سوره قصيره، الركعه بتاخد دقيقتين، يبقى ال 11 ركعه ياخدوا كام؟ 22 دقيقه. ادي 22 دقيقه 11 ركعه. جزء القران ياخد قد ايه بتدبر؟ نص ساعه و22 دقيقه. خلاص؟ حسبتك انت دي يا شيخ. وحسبتك انت برضه. لا انا ممكن والله العظيم اقومك تصلي ركعه قدام الناس واعرفك يعني ايه ركعه في دقيقتين. وخليك تقرا جزء القران دلوقتي. ماشي؟ انا بكلم الشيخ علي عشان هو بيقول تعمل ايه ولا ايه؟ فدي كده كام؟ 22 دقيقه ونص ساعه يبقوا كام؟ 52 دقيقه. صح كده؟ طيب هتستغفر 200 مره سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. ال3 مرات بياخدوا ثانيه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. المره في ثانيه. يبقى 60 مره في كام؟ في دقيقه. يبقى 300 مره في كام؟ في 5 دقائق. و52 يبقى 57. صح كده؟ خلاص ال3 دقايق دول مين اللي بقى يا شيخ علي؟ اشرب فيهم عصير. خلاص؟ تمام؟ يبقى هي او دي ساعه. انا بتكلم ايه؟ ساعه. لكن ايه هو اثر الكلام ده على القلب؟ انا ليه نوعت لك؟ يقول لك ان القلب السائم للطاعه غير الراغب فيها إن أدخلته في طاعة بعينها لمدة عصي عليك. واخد بالك يا علي؟ يبقى لو أنا هدخله ساعتين في قيام الليل بعد أول 4 ركعات هقوم نايم. طب أنا عايز أتعامل مع القلب اللي سائم للطاعة ده أعمل إيه؟ قال لك تنوع له العبادة فتدخله تلت ساعة صلاة. يعني كان المشايخ يقول لك كده، يقول لك إيه؟ لا صلي 4 ركعات واقرأ نص جزء واستغفر 100 مرة. وبعدين قوم تاني هات كمان 4 ركعات واقرا نص جزء تاني وتستغفر 100 مره. هذا التنوع بيعمل ايه؟ عارف زي ما انت بتعمل ايه؟ انت بتحرك القلب. لو انت النهارده مثلا جبت عصايه ودقتها في الارض جامد، لو انت دراكولا يعني لو انت هوجن ماشي ترابيس ومجانس وبتاع، مستحيل تعرف تشدها كده تطلعها. لكن عشان تطلعها بتعمل ايه؟ يقول لك بتعمل ايه؟ لخلخها. لخلخها يعني ايه؟ تجيبها شمال ويمين. طب لما تجيبها شمال لك انت بتزعزعه من المكان. هو بالظبط ده اللي احنا بنعمله في القلب. بنعمل فيه ايه؟ بنلخلخه. هو سائم ثابت مش عايز يسمع الكلام، فاعمل فيه ايه؟ اجيبه شمال ويمين، فاقلبه في الطاعه لمده قصيره. مع كل طاعه ايه اللي يحصل؟ يمشي معي. اول حاجه هتحسي بيها بعد اللي انت هتعمله النهارده سكون القلب وراحه القلب. هتلاقي نفسك هادي جدا جدا جدا. اي واحد يعمل الكلام ده وما ينفعش معاه يعيط على نفسه برضه في الاوضه الضلمه دي، يفضل في الاوضه الضلمه ايه ويحط عليه حاجه كده ايه سودة ويعيط على نفسه. تمام؟ ليه؟ نعم؟ وكبروا عليه 4 بقى. وإنا لله وإنا إليه راجعون. تمام؟ فأنا عايز أقول إن ده بيسميه العلماء التقلب في الطاعة. ليه؟ قال لك لزحزحة القلب عن سائم الطاعة وعن ملل الطاعة. أنت بتزحزح القلب. فدي نصيحتي للأخت السائلة، واللي عايز يسمع الكلام يسمعه، مش عايز يسمع الكلام احنا بننصح بس. لكن ده غير يعني ده ممكن يفلح معايا، ما يفلحش معاك، ما يفلحش مع حد. لكن ده العلاج العام لما يشعر به الناس من الفطور والكسل عن الطاعة وغير ذلك. فيا ريت ان شاء الله دي نصيحتي للاخت المباركه ان هي النهارده ما تنامش. لو نامت النهارده ضاع العلاج. لو نامت النهارده من غير ما تعمل الكلام ده، جزء القرآن بتدبر، تقول سبحان الله وبحمده وتستغفر وتقول لا اله الا الله 100 مره، سبحان الله وبحمده 200 مره، واستغفار 100 مره، 500 مره، بلاش 1000، وتصلي 11 ركعه وتقرا جزء القرآن. بس ما يعني ايه، ما تقومش تشرب في النص.
يعني تبقى متجهزة ان هي هتخش الأوضة مش هتطلع لما تعمل الكلام ده. خلاص؟ ويا ريت بقى تسكن كده لوحدها ومع نفسها شوية، وتبدأ بقى ايه، وهي ال100 ركعة ال100 استغفار دول كل استغفار باستحضار لذنب. واعتقد ان هي وانا وغيرنا عندنا اكتر من 100 ذنب في اخر 5 ساعات اللي فاتوا دول. انت واخد بالك؟ فيا ريت رجاء. طبعا في ناس بقى يعني ايه بنقول لها اللي هي الهمم العاليه قوي شويه، نقول له مثلا صلي 50 ركعه، صلي 100 ركعه، الكلام ده. هو بعد اول 10 ركعات يبكي وينام ويبقى تمام جدا جدا. دي لاصحاب الهمم العاليه. تمام؟ كنت بحكي لكم الاخ اللي جالي وقال لي انا كنت بحفظ قران 12 جزء الكلام ده، وانا يعني تعبان، وكان بيستفتيني في مساله ان هو صوته حلو وعايز يشتغل مطرب وملحن. وانا شايف ان الاغاني بقى طبعا اللي كان ملتحي ده وقارئ وبيحضر للمشايخ، لما تيجي تقول له الغناء يقول لك اصلا ابن حزم وبتاع وبيتفزلك، غير اللي بيبقى مش عارف، يعني اللي بيعصي على جهل غير اللي بيعصي على علم. واخد بالك؟ فقلت له والله انا مساله الغناء دي كل اللي انت بتتكلمه فيه ده انا مش هقدر اجاوب عنه. قال لي قلت له انت مش تعمل حاجه باللي انا بقولها. قال لي طب بما تنصحني؟ قلت له لمده اسبوع. ممكن تاخد اجازه من شغلك اسبوع؟ قال لي اه جدا، ده دين واخرتي، هاخد اجازه اسبوع. فعملت له برنامج عباده لمده اسبوع، كل يوم يقرا 3 أجزاء قران ويسبح 1000 مره ويصلي الصلوات السنن كلها بقيام الليل، ما ادتلوش ركعات زياده. جاءني ما جاش بعد اسبوع ولا بعد اسبوعين، جاءني بعد شهر وقد اطلق الحيط. وانا والله استحيت من ان انظر في وجهه من النور اللي كان على وجهه. قال لي خلاص انا عرفت الحق. بيقول لي والله اول اسبوع ده عليا كان مش عايز اقول لك، مش حرب، كلمه حرب دي سهله. قال لي حرب من نفسي وابويا وامي يا عاطل يا اللي مالكش شغلانه. قال لي الشيطان جمع عليا كل اللي اعرفه، اصحابي يتصلوا بيا والبنات يتصلوا بيا، بتوع المخدرات يتصلوا بيا وبتوع الاغاني يتصلوا بيا. قال لي اخر ما زهقت قمت رايح في مكان ما حدش، قعدت في المسجد اول اسبوع. قلت لهم انا عندي شغل، عندي مأموريه، ورحت في مسجد بعيد واعتكفت الاسبوع، استأذنت امام المسجد وقعدت. تاني اسبوع خلص، تالت اسبوع رجعت البيت عادي خالص والحمد لله. الإنسان محصلة إيمانيات، وانت إيمانك عالي بتبقى شخص تاني تماما غير وانت إيمانك إيه؟ ضعيف تماما. نظرتك لل100 ركعة وانت إيمانك عالي، ونظرتك ل10 أجزاء قرآن في اليوم وانت إيمانك عالي تختلف تماما غير نظرتك لركعتين وانت ايمانك منخفض. مهم جدا تعرف ده. اللي بيحكمك في طريق سيرك الى الله ايمانك. كلما علا الايمان كلما استسهلت الطاعه، كانت سهله ويسيره وان كانت عظيمه. كل ما قل الايمان يا شباب ايه اللي بيحصل؟ مع الاسف الشديد ايه اللي بيحصل؟ استثقال الطاعه. لو اقول لك صلي ركعه مش قادر، مش قادر اصلي ركعتين حتى. واول ما حد يقول لك مش قادر اعرف انه فاشل. قيم الليل مش قادر، خلاص موت. رحت للدكتور قلت له يا دكتور انا عندي مغص، قال لك خد العلاج، خد دول، مش قادر، خلاص موت. واضح؟ فكلمة مش قادر دي ما تقولهاش طالما عرفت العلاج. انت تقولها امتى؟ قبل ما تعرف العلاج، بعد ما مالكش عذر. فكلمة مش قادر او مش قادرة تقولها وتقوليها قبل ما تعرف العلاج، قبل ما تعرف النجاة، فتقبل منك. لكن بعد ما عرفت مرضك وعلاجه مش قادر، يبقى خلاص انت عاجبك المرض، عيش بيه بقى، خلاص انتهت القضية. واضح يا شباب؟
نرجع بقى للراجل اللي بتصلي عليه. يلا. نعم. هنشيله ازاي؟ طب ندفنه الاول. هو هنشيله قبل ما ندفنه؟ طيب ماشي، اصلا عندنا بيدفنه. الضابط الخامس الدفن. ويدفن على جنبه الأيمن مستقبل القبلة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في القبلة: قبلتكم أحياء وأمواتا. في شق أو لحد وهو أفضل. وهو أفضل دي عائدة على إيه؟ على اللحد. عائدة على إيه؟ على اللحد. أحسنت. يبقى وهو أفضل عائدة على اللحد. دليل ذلك حديث أنس بن مالك لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم كان بالمدينة رجل يلحد وآخر يضرح، فقالوا: نستخير ربنا ونبعث إليهما فأيهما سبق تركناه، فأرسل إليهما فسبق صاحب اللحد فلحد النبي صلى الله عليه وسلم. وعن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه قال: ألحدوا لي لحدا وانصبوا عليه اللبن نصبا كما صنع برسول الله صلى الله عليه وسلم. يبقى اللحد، ما هو الفرق بين اللحد والشق؟ الشق انه يحفر في الارض حفره كده ويحطه على جنبه الايمن، يحطه فوق خشب، يعني يظلله بخشب او لبن عشان التراب ما يجيش عليه، ما يبقاش منه التراب مباشره، ويهيل عليه. الشق بقى بنحفر الحفره دي اللي هي تبقى بنحفر هذه الحفره في اللحد ونيجي اسفل باطن الحفرة اللي هو متجه للقبلة، اللي هو ناحية القبلة الأقرب للقبلة، نعمل فيه إيه؟ نحفر فيه حفرة تانية كده في الجنب على قدر الميت بالضبط. يبقى لو أنا هحفر مثلا من فوق 1.5 متر في 3 ولا في 2.5؟ في 2.5. لو 2.5 أو 3 بدي 1.5 متر في متر، وأنا بنزل على أضيق. تمام؟ باجي بقى في الجنب اللي هو الملاصق للقبلة ده من هنا كده، واجي على قدر الميت مثلا 190 مترين على حسب الميت، واحفر له على قدره واقوم مدخله كده، تمام، واسنده من ورا بحيث ان هو يبقى ملاصق وشه للحائط ده كده. تمام، يبقى اسفل جنب الايمن من الحفره بحفر حفره ثانيه في الباطن، تمام، واحط فيها الميت واظلله ايضا بلبن او خشب ثم اهيل عليه التراب. هو ده الايه؟ هو ده اللحد، وده السنة ده. لكن لو ان التربة لا تتحمل، ان بعض التربة تبقى رملية لا تتحمل ان انت تحفر من تحت بتهيل، يبقى الشرط مفيش مشكلة. ودي هي سنة الدفن. ده فقه الجنائز. اما هام جدا بالنسبة لي طيب ماشي. طيب ده فقه الجنائز. أما إيمانيات الجنائز بقى والكلام عن الموت فأنا أوجهه للأسبوع القادم إن شاء الله. سيكون درسنا الأسبوع القادم شرحنا لحديث البراء بن عازب في مدة من سكرات الموت وحتى موضوع اللي هو غيبيات بقى ان شاء الله. الاسبوع القادم امتحان مش هو الدرس ياخد نصف ساعه تقريبا. احنا عندنا من 4:30 ل 7:15 تقريبا او 7:10، فعندنا بفضل الله تقريبا كام؟ الامتحان الساعه كام؟ الامتحان 4:30 ان شاء الله. ولا 4:30 ولا 5؟ قلنا 5. ايه؟ قلنا 5. 4:30 ولا 5؟ قلنا 5 خلاص.
5 شباب. يبقى الامتحان الساعة 5 إن شاء الله عشان الإخوة بس ما حدش يجي متأخر على 5 لأن مش هيتستلم مرة. ساعة؟ إيه؟ ساعة. الامتحان لا ساعة ونص من 5 ل 6 ونص. ساعة ونص كويس جدا طبعا صح؟ إن شاء الله. شيخنا الأمثلة على أسئلة أمثلة بقى على أسئلة الامتحان. ده أنا بقول أمثلة مش وكل اللي هقوله ده مش هيجي في الامتحان. يعني ممكن مثلا ندي مثال على كتاب الطهارة مثلا، فنقول مثلا مثال: آنية الكفار طاهرة ما لم يعلم أنهم يستخدمونها في نجاسة. اشرح هذه العبارة مع الدليل. ده مثال. قال المصنف حفظه الله: الضابط الأول باب قضاء الحاجة فيه 3 ضوابط. الضابط الأول: ما يحرم 6 اذكرها مع الدليل. ده مثال. اذكر ضوابط باب السواك وخصال الفتر. ده مثال. ضوابط بس اشوف ضوابط باللي فيها من غير أدلة. طالما ما قلتكش مع الدليل يبقى مش عايز دليل. تمام؟ ما هي مبطلات الوضوء؟ ده مثال. اذكر 5 من الأغسال المستحبة. اذكر شروط صحة التيمم ونواقضه. أنا قلت مع الدليل يا ابني. أنا ما قلتش. لا تشددوا فيشدد الله عليكم. خلاص؟ اذكر شروط صحة التيمم ونواقضه. قال المصنف حفظه الله: النجاسة عين مستقذرة يزول حكمها بزوالها ولو بغير ماء. اشرح هذه العبارة مع الدليل ومع ذكر مثال. الاستحالة مطهرة. اشرح العبارة مع مثال. ما هي أقسام المستحاضة وما الواجب فعله على كل نوع في كل نوع منها؟ هي اقسام المستحاضة. نيجي للصلاة. دي أمثلة. الامتحان يا جماعة هيبقى 3 أسئلة، يعني سؤالين في الطهارة و3 أسئلة في الصلاة. يبقوا كام؟ 5 على 100 على ساعة ونص. حضرتك 7 أسئلة. إيه؟ يا ابني دي أمثلة يا ابني. دي أمثلة. يعني عشان أعرفك طريقة الامتحان بس. لكن أنا هجيب لك الامتحان كله يبقى 5 أسئلة فقط. فأعمل لك إن شاء الله ربع ساعة لكل سؤال. أعمل إيه؟ أجي أحله لك أنا يعني ولا إيه؟ نزودهم شويه خليها نص ساعه. طب ما تاخدوا معاكم البيت تحلوه تجيبوا. ماشي يا عم الشيخ. بالنسبة للصلاة، شروط صحة الأذان 10 اذكرها. شروط صحة الصلاة 9 اذكرها مع الدليل. باب أحكام الصلاة وفيه 7 ضوابط اذكرها. رجل صلى المغرب ونسي التشهد الأوسط، ماذا يصنع؟ نسي.
رجل صلى المغرب 4 ركعات، ماذا عليه؟ رجل صلى الظهر 3 ركعات، ماذا عليه؟ شروط صحة الجمعة: ومتى يجوز ترك الجمع والجماعات. بس دي أمثلة على الامتحان، سهل. بس شوف بقى الأسئلة بتاعتكم. ما حكم الاغتسال بعد تغسيل الميت للمغسل والمساعد؟ سنة. ما حكم الغسل يوم الجمعة؟ اختلف العلماء في غسل الجمعة على قولين. القول الأول قالوا واجب، واستدلوا بحديث البخاري غسل الجمعة واجب على كل محتلم. القول الثاني قالوا سنة، واستدلوا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمة، ومن اغتسل فالغسل أفضل. ما حكم وضع بطن اليد اليسرى على الفم عند التثاؤب؟ أي صفة مهمة تخفي فمك عن الشيطان؟ يا شباب، انتوا تنبيهات مهمة. التنبيه أن ليس كل ميت مثل الآخر سواء في الغسل أو التكفين. من حيث إيه؟ الإصابات يعني. ماشي. ده ملوش دعوة بقى بالغسل والتكفين، ده دعوة بالحالة. بعض الحالات ده ميت محروق هنحط له اكياس، ده ميت مقتول مفجور بطنه، لا. في قرح فراش من تحت بيبقى شكله سليم اهو باين. ماشي. الاشياء دي بيبقى تمام. بعض الناس يحتج على تأخير الميت حتى الصباح بأنه يحرم الدفن ليلا لأنه يفزع الميت. لا طبعا، هو الأصل أنه لا يدفن ليلا، لكن جاز ذلك يعني إذا احتاج الناس للدفن ليلا ولا مفر خلاص. تليين المفاصل له طريقة معينة. تليين المفاصل ومش كسر المفاصل. عصر البطن يكون لإخراج الجاهز للخروج وليس لخروج كل ما في البطن. هو بيعصر بطنه عصر ثقل حتى يتأكد أنه يخرج شيء بس. نعم. بأي نوع من المسك إلا المسك الأحمر أو الأسود لأنه يظهر في الكفن كأنه دم. لا إن شاء الله يا جماعة مش زي بالنسبة للإخوة اللي ما كملوش المصروفات، الإخوة الذين لم يكملوا المصروفات، يا ريت رجاء احنا قلنا في الأول خالص اللي معذور يجي لنا، واحنا بفضل الله في ناس كتير جدا منكم اللي خفضنا لهم النص والربع والثلث، تمام، وكتير منهم ما عادش بيجي، ده الغريب. فرجاء الإخوة يا ريت طالما انت قادر ادفع المصروفات، لان طبعا مش عايز اقول لكم ان المكان هنا يعني اسال الله يبارك في الباشمهندس رفعت، وهذا حق يقال في غيابه. المعهد بينفق شهريا بس مواصلات للمشايخ خلاص، وانفاقات على المشايخ مصروفات يعني لا يقل عن